الرحمن الرحيم. معانا شاليه تاني نمرة من البحر، غرفة وصالة، مساحته 70 متر. تاني نمرة من البحر، شاليه مرتفع، غرفة وصالة وحمام ومطبخ، دي فرندا على الشارع، ده البحر. ندخل على الشاليه، دي الصالة، ودي صالة توزيع برضو. دي غرفة، هنا المطبخ، هذا الحمام، الصالة من زاوية تاني. شاليه غرفة وصالة وحمام ومطبخ، المساحة 70 متر، تاني عمارة من البحر. دي الفرندا للشارع والبحر.